الفنانات ساجدة عبيد وعدوية. منو بيهم تحبين، منو بيهم تحبين style ها اكثر بالغنى؟ style؟ يعني قديم طبعا ساجدة هي style قديم انت تعرف. عدوية هم تغني ريفي، بس يعني خلينا نقول اجدد من ساجدة. اي. منو عرفت بيهم انه تحافظ على نجوميتها اكثر؟ ما اعرف. لا هو لازم جواب، منو حافظت؟ ما اعرف، يعني ساجدة هي الله يعطيها طولة العمر، يعني لحد الان تغني المرأة صار مستمرة. اي طبعا. يعني ساجدة اني طفلة وابويا يعزف وياها. وملتقي بها قبل طبعا بحفلات. طبعا بالبحرين. اي بالبحرين كنا نشتغل بمحل واحد يعني انا وياها. زين اريد كلمة لساجده وكلمه لعدويه. الله يوفقهم الاثنين. لا اريد هاي كلمة وهاي كلمة. يعني شلوني؟ يعني ساجدة لها لون وعدويه لها لون. الله يوفق الجميع يا رب.